والله شوفوا هذا الجسير حاليا الناصريه. شنو المهندس اللي يسوي هذا؟ side واحد، side واحد، المواطن يعبر ال side الثاني. ايوه علي. شوف.